إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله حمد الشاكرين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويرد نقمه ويكافئ مزيده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ألقى بها ربي وأفني بها عمري وأدخل بها قبري ويغفر بها ذنبي وأخلو بها وحدي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا وأستاذنا وقائدنا وقدوتنا ومرشدنا ومربينا ومعلمنا وقائد الغر المحجلين الميامين إلى جنان النعيم، سيدي أبا الزهراء أبا القاسم يا رسول الله، أشهد أنك أديت الأمانة وبلغت الرسالة ونصحت لهذه الأمة ومحوت الظلمة وكشفت الغمة وتركت هذه الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم وطاعته، وأحذركم ونفسي من عصيانه ومخالفة أمره ونهيه. ثم أما بعد، أيها الجمع الطيب الأصيل، أيها المسلمون الموحدون الأفاضل حماة الدين، يقول جل من قائل في كتابه العزيز الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. اللهم اجعلنا من المهتدين، اللهم اجعلنا ممن ترضى عنهم يا رب العالمين، اللهم آمين. أيها الإخوة، أيها الأحبة، تجمعت وتجمع أكثر من ظرف الذي سيجعلني أعنون لخطبة اليوم بالموضوع، وسوف أضع النقاط على الحروف في قضية مهمة وموضوع مهم لا شك أن كثيرا من الناس قد عاشوه. موضوع الذي بقدر الله كانت هناك ظروف اجتمعت كلها وقطعت عهدا على نفسي أن أخطب فيه اليوم. كنت البارحة في ضيافة أخينا وحبيبنا الحج أبو يوسف غانم من بلدنا الحبيب الرملة، وذلك في اجتماع وفي عشاء وفي وقت العشاء كذلك عن روح ولده طيب الذكر الشاب وجي خالد غانم. وكانت أمسية من أجمل الأمسيات الرحمانية الربانية، وتكلمنا بما قدر الله عليه، وكان حشد ولفيف من الشباب طاب القلب برؤياهم
وطابت العين بالنظر إليهم. ثم أيها الإخوة، قبل 3 أيام تقريبا تلقيت مكالمة، بل تسجيل على وجه التحديد صوتي، من والد الطفلة شام محمد عدنان بركات. هذه الطفلة التي لم تتجاوز 4 سنوات وخطفها الموت وغيبها، وهي في ضيافة الرحمن الآن، قبل 3 أسابيع تقريبا في حادث طرق كانت مع والدتها وقضت هناك في حادث طرق شمالي البلدة. تلقيت مكالمة أو تسجيل صوت من أبيها صاحبي وأخي طيب الذكر الأخ محمد الأستاذ الشيخ محمد عدنان بركات، ولقد أثر في هذا التسجيل كثيرا ويتكلم عن ابنته الطفلة. ثم أيها الأحبة، الجمعة الماضية كان بيننا أب كريم طيب ولا أزكيه على الله، الأخ جمال حسين، الذي اتصل بي فجر أو يوم الخميس الماضي قبل يوم الجمعة بأن ندعو لابنته الطفلة ديمة جمال حسين التي هي عندنا في مدرسة الأندلس الإعدادية. فدعونا على المنبر للمرضى وركزنا على المرضى الجمعة الماضية، ودعوت لها وطلبت من كثير من الناس أن يدعون لها، ولكنها أقدار الله في الموت، توفاها الله هذا الأسبوع. طلع الظروف كلها اجتمعت، وكان لي حال شخصي مع كل ظرف، ولكن كلهم مجتمعون أن المتوفين أولادهم، هذا ابنته وابنته وولده. فلذلك قلت، ولقد علمت كم الألم كبير عند هؤلاء الأطايب الذين ذكرتهم، ومن لم أذكرهم كذلك أنا على يقين أنه بيننا واللي سامعيننا هسع وكثير من الناس قد فقدوا أولادهم، وكل واحد له قصة مع ولده، والولد عزيز وغال، والولد يحدث شرخا مش جرحا فقط، شرخا في قلب أبيه وأمه، ويحدث ألما يبقى طول العمر ملازم لقلب الأب والأم لما يموت الولد. مهما يكبر الأب والأم ومهما الأيام تبعد عن ذكرى أو يوم وفاة الولد، لو سنوات بظل القلب موجوع، لأن الولد غال وعزيز. يا أخوانا، وسمعت أحوالا في الإخوة الذين ذكرتهم أمام حضراتكم وعلى مسامعكم مع أولادهم، والله يطيب لي أن أتحدث في بعضها بهذه الأحوال. الأخ أبو يوسف عمي خالد البارحة حدثني وحدثوني كثير من الشباب في بلدنا الحبيب الرملة أن هذا الشاب كان من أهل الله، توفاه الله في سكتة قلبية وهو في التدريب في لحظة الرياضة في معهد اللياقة البدنية، توفاه الله سبحانه وتعالى. كان من أهل الله هذا الشاب، وكان من أهل المساجد، وكان قد اعتمر، وكان غاضا لبصره، وكان من أهل الطهارة. نعم، إمام المسجد أبو محمد جزاه الله خير وكان حاضرا البارحة حدثني لا نجاره كم هذا الشاب سيرته طيبة. فهاجت روحي امبارح وأنا قدام الناس أتحدث، هاجت روحي رغم أنه لم يسبق لي لقاء مع هذا الشاب، إلا أن روحي قد التقت معه. ولقاء الأرواح هو أسبخ
أشوق من لقاء الأجساد، فهذه اللحوم فانية والأرواح باقية. فهاجت روحي بالكلام عنه أمام الناس، وقلت يا هناءة كل شاب الله سبحانه وتعالى يقبضه مثل الشاب وجيه 20 سنة عمره رحمه الله سبحانه وتعالى. فيش حدا في البلد ما ذكروا بالخير. يا نيالك يا عمي يا وجيه، يا نيالك يا ابني، يا ابن الجميع. هاي أخرى مرة ظني بذكرك على المنبر، أي سر بينك وبين الله. امبارح ذكرناك واليوم نذكرك، هنيئا لك. وهنا شايف إخواننا من الرمل حبايبنا جالسين هنا وسامعين الكلام، الله يكرمهم، حياكم الله وقدمتم أهلا وطئتم سهلا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا وإياكم إن شاء الله على درب الحق. أيها الإخوة، ثم أبو الطفلة شام الأستاذ محمد عدنان بركات، وهو من أهل الكلام من أهل اللغة ورجل طيب ولا أزكيه على الله، قال لي يا شيخ بالمناسبة يا أحبتنا الكرام، كل الأهل الذين ذكرتهم لحضراتكم من أهل الصبر اليوم صابرين جدا. قال لي يا شيخ كانت هذه الطفلة في نباهة مميزة. ضمن أكثر ما أثر بي، قال لي يوم كنت أعد ببحث، هو معه دكتوراه في اللغة العربية، قال لي أعد في بحث وأذن العصر. قال لي فشام بنت ال4 سنوات ما شاء الله ما شاء الله، أسأل الله أن يجعلها ذخرا ويجعل أولادنا كلنا ذخرا لنا يوم القيامة على الصراط إن شاء الله. قال لي يا شيخ فأذن وأنا نسيت أصلي، يبدو أني انشغلت في البحث. مرت بنتي، بقول لي الأستاذ محمد عدنان، قال لي مرت بنتي فشافتني بعدي بكتب بالبحث، قالت لي يابا أذن. قلت لها يا بنتي يابا يلا أذن يا هسه باجي. قالت كلمات أكبر من جيلها. تخيل قديش القلب المنور اللي بيعيش في الأجواء الإيمانية. فقالت لي كلمة يعني اللي يمكن عالم ما يقولها في نفس الموقف ما تخطر له. قال لما قلت لها يابا استنى شوي إن شاء الله سبقوم بصلي إن شاء الله، إيش قالت له؟ قالت له يابا يا حسرة على العباد، يا حسرة على العباد. الله أكبر. وبكى والله في التسجيل الصوتي بكى. لو سمح لي أخوي محمد عدنان إن على حضراتكم عبر الميكروفون إني أسمعكم، ولكن لم أستأذنه في ذلك، ولكن استأذنته إن شاء الله في الكلام. أيها الأحبة، فقالت له يا حسرة على العباد. الله أكبر. كيف مثل هذه الطفلة، وكيف مثل حبيبي ووجيه، وكيف مثل ابنتنا ديما اللي هسه كذلك أتكلم عنها بإذن الله حتى أعطي كل ذي حق حقا. كيف لا يحزن وتدمع العيون لمثل هؤلاء الأبناء. الأخ جمال حسين ابنته الوحيدة رحمها الله، ابنة الجميع ديما، وشاء الله أن تكون في المدرسة التي أدرس فيها، ولكنها في القسم الإعدادي وأنا أدرس في القسم الثانوي. كما يحدث أبوها كم كانت طائعة هذه الطفلة، وكم كانت محبة لأهلها ومحبة للعلم، كانت من المتفوقات. وحدثني كم كانت صابرة وقت المرض، وكم كانت تحتسب الله عند مرضها، فكانت تلهج بذكر الله عند المرض كل الوقت. فيا أحبتنا الكرام، 3 قصص تجمعت في وقت قصير، فقلت لا بد من الكلام عن فضل الولد الصالح وعن فضل الصبر والأجر. فقلت كم هو شيء عظيم ومهم صلاح الأبناء.
أول مواساة للأهل حين ما يفقدوا أحد أولادهم هو حال الولد. عشان هيك المرهم اللي بداوي جرح الفراق في نوع من المراهم. تعرفوا شو يا أحبة؟ طبعا وجالس عندي الأستاذ حبيبنا إخواننا، كان الأستاذ إبراهيم كذلك عثامني الذي هو من رواد مسجد النور، وكلما تذكرت وتكلمت عن الولد أتذكر ولده رحمه الله ركان، الذي أسأل الله سبحانه وتعالى، وكان يوما من الأيام المشهودة يوم وفاة وجنازة هذا الشاب الرائع رحمه الله تعالى. والأستاذ قال لي في أكثر من مرة أنه كلما هبت ذكراه تدمع العين والقلب لا ينساه. رحمه الله يا أستاذنا الكريم، رحمه الله سبحانه وتعالى، ورحم الله كل أبناء المسلمين الذين توفاهم الله. رحم الله كل ولد توفاه الله سبحانه وتعالى. أنا أعلم يا إخوة، أعلم والله أعلم كم جرح الأب والأم عميق جدا بفقد الولد. الولد قطعة من الأب والأم، قطعة. الولد بسموه فلذة الكبد. الولد الأب والأم لما بينادوا عليه أكثر إنسان بتنادي عليه يا روحي يا نو وابنك أو بنتك، يا حبيبي يابا، يا روحي يابا، يا عمري يابا، يا قلبي يابا. الله أكبر. لأنه يا إخوانا الولد يعتبر بالنسبة للأب والأم هم ثروة هذه الحياة، فيضعون الآمال فيه ويعلقون عليه الآمال والمستقبل. وكم من أب يفتخر بولده، وكم من أب يحب أن يرى ولده في أعلى الدرجات. كل الآباء والأمهات بيحبوا يشوفوا أولادهم في أعلى المراتب، بل ما ببالغ إذا قلت لك الوحيد اللي الأب بحب يشوفه أحسن منه ابنه، الوحيد. قديش في آباء اللي ما قدروا يتعلموا، ما صارت ظروف عندهم سواء مادية أو أحوال، ما صار ظروف، ما قدروا يتعلموا، بقوا بدهم يتعلموا، بتصير ظروف قدر الله. قديش ببذل جهد كبير جدا لابنه مشان يعلمه، مشان يشوفوا في أعلى الدرجات. انتوا لاحظوا يوم ما الولد يبكي يتجوز أو البنت، طبعا القصد ولد أو بنت، القصد لما نتكلم ولد معناها الجهتين ذكر وأنثى، يبكى الأب والأم فرحان أكثر من العريس والعروس. طبعا العروس حتى يبكى بكاء أخرى. والله أعلم عن آباء، والله أعلم عن آباء، أعلم عنهم، في منهم جالسين بيننا، اللي يوم طلعت بنته ما قدر يفوت إنه يودعها من كثر ما مش قادر، رغم أنها رايحة على بيت العدل، رايحة على بيت الطهارة، زواج، ولكن قلبه رقيق حنون، ما قدر. والناس كلها توسد، ما قدر، قال لهم بنهار بموت. شوف مغلى الولد غالي كثير. ولكن يا أستاذنا الحبيب ويا كرام، يا أبا ركان، يا أبا ديمة، يا أبا شام، يا أبا وجيه، يا آباء كل الأبناء الذين فقدناهم، أواسيكم بإذن الله عز وجل بمواساة الحبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. بدي أواسيك، واجبي أواسيك، أقل الواجب. سمعت بجبر الخواطر؟ أنا كشيخ وكداعي كواعظ كإمام واجبي أجبر الخواطر. واجبنا إحنا كلنا نجبر خواطر بعض. انتوا بتعرفوا أنه أعظم عبادة في الدنيا بتعرف شو هي؟
تعرف شو أعظم عبادة في الدنيا؟ شو هي؟ لو جينا هسه نسأل كل الناس شو أعظم عبادة، تعرف شو أعظم عبادة؟ أعظم عبادة شو؟ جبر الخواطر. ما أعظم الأعمال يا رسول الله؟ إيه قال؟ سرور تدخله على مسلم تقضي عنه دينا أو تفرج عنه كربا، يعني تجبر خاطره. إن من أكثر الطرق إلى الجنة جبر الخواطر. إن من أعظم من ينجي من المصائب ومن الهموم ومن الغموم. بدك أدلك على طريق، وكثير ناس يجي يقول له شيخ والله عندي بلاوي مش عارف شو بدي أطلع منها. بدي أدلك، بدي أدل كل الناس. أقول لك شو تعمل؟ إيه؟ اجبر خاطر قلب مكسور. جبر الخواطر ينجيك من المخاطر. تنسوش هذه العبارة يا أحبة. جبر الخواطر ينجيك من المخاطر. أتقولش ما بعنينيش. إنسان قلبه مجروح بفراق ابنه أو بنته أو ابنها أو بنتها، يعني يالك إذا أنت بتجبر خاطره تواسيه. إذا حطيت إيدك على كتفه ومجرد إنك جبرت خاطره قلت له يا أخي حبيبي ربنا كبير ربنا عظيم، بتواسي. على فكرة المصاب بحاجة ناس تجبر خاطره. ليش في عزاء؟ ليش النبي صلى الله عليه وسلم حط 3 أيام عزاء؟ ليه؟ ليش العزاء؟ شو معنى عزاء في اللغة؟ شو معنى العزاء لغة؟ شو معناها؟ شو معنى العزاء لغة؟ المواساة. لما بتقول ما يعزيني في الأمر، شو يعني؟ ما يواسيني في الأمر. إذن أنو اللي بواسي إحنا بنواسي بعض. ليش العزاء؟ النبي صلى الله عليه وسلم سنة الرسول عزاء 3 أيام. وشو معنات أعظم الله أجركم؟ هاي مواساة، هاي جبر خواطر. ستنا عائشة لما ابتليت بحادثة الإفك يا أحبتنا الكرام، لما ابتليت بحادثة الإفك، لما حادثة الإفك التي اتهمت فيها في عرضها، وهذه لها خطب مش خطبة واحدة. حادثة الإفك يمكن خطبتين 3 بدنا نقدر نطلع منها لما نحكي عن اللسانات والتشهير بالناس والإشاعات. جاءت إحدى نساء المدينة عندها ولا إشي عملت، من كثر شو عملت بس قعدت كبالها وصارت تعيط مع عياطها، تبكي مع عياطها. يعني تخيل أجت تواسيها ولا شيء عملت، بس قعدت وصارت تبكي معها. ستنا عائشة شو بتقول عن هاي المرأة؟ وهي أول مرة هذه المرأة في التاريخ تعرف. قالت والله لم أنساها لها أبدا. موقفها هذا أنها أجت تعيط معي وأنها تواسيني، والله بحياتي ما رايح أنسى لها وما نسيت لها إياه. يا أحبتنا الكرام، فلا يجب أن نواسي. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال في كتاب الفضائل للإمام مسلم عن أنس، بيقول عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما رأيت أحدا كان أرحم بالعيال، بالأولاد يعني، من رسول الله. كان رحيم بالأولاد وبأولاده وبأهل بيته تحديدا صلى الله عليه وسلم، كان رحيم. تعرف النبي صلى الله عليه وسلم توفاه الله سبحانه وتعالى وعمره ما أزعل حدا من أهل بيته ولا من الناس حتى. اقرأ عن علاقته مع ستنا فاطمة حتى بعد ما تزوجت. الله الله، اقرأ يا حبيبي، انظر لو تشوف كيف كان بيحكوا عن العلاقات الأسرية وعن التحضر. ها حبيبي يا أخوي، يا حبيبي يا أخوي، اللي بده الحنية، اللي بده العطف على بنته أو ابنه، اللي بده يعرف شو معاني الحنية بأرقى معانيها، فليقرأ عن معاني العلاقات في بيت حبيبي وقرة عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أهل بيته. كيف كان صلى الله عليه وسلم حنون، كان حنون، قلبه حنون، مجاهد، بطل.
شجاع في الميادين، ولكنه مع أهل بيته كان أرق الناس وأرقى الناس. وهيك لازم، مش العكس، هيك لازم. يا أحبتنا الكرام، توفى للنبي صلى الله عليه وسلم ولد اسمه إبراهيم. هذا الولد الوحيد اللي عاش لرسول الله. كل أبناء النبي صلى الله عليه وسلم الذكور كانوا ينزلون أمواتا من أرحام أمهاتهم، فولد له ولد سماه إبراهيم. صحيح النبي صلى الله عليه وسلم نبي عظيم، ولكنه أب رحيم صلى الله عليه وسلم. فجاء الخبر لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في نواحي المدينة أن ولده يحتضر. هو النبي صلى الله عليه وسلم، هو الذي يوحي إليه من السماء ويعلم أن الأمور أقدار، ولا شيء بيمشي بدون أنه يكون قدر. فجاء يروي أنس لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم لحظة الدخول: يا أخوانا تعالوا بنا، يا أخوانا نجهز حالنا كلنا زيارة لبيت الرسول صلى الله عليه وسلم. ها هو النبي يدخل إلى بيته صلى الله عليه وسلم. تخيل خطوة خطوة حبيب رسول الله. هذه النظرة الأولى التي يشوف ابنه فيها هو حالة الاحتضار، حالة النزاع. اللحظات الأخيرة: سيدي يا رسول الله فداك أرواحنا وأنفسنا وأولادنا وأموالنا وأهلنا يا رسول الله، أسأل الله أن يجمعنا بك عند حوضك، أسأل الله كما أحببناك وحببنا عباد الله فيك أن لا نحرم اللقاء معك، أسأل الله أن يسقينا من يدك الشريفة شربة طاهرة من حوضك الطيب الكريم لا نظمأ بعدها أبدا، اللهم آمين. قال: فأخذ رسول الله، الآن أخذ ابنه بين يديه صلى الله عليه وسلم. قال: فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم فقبله وشمه. الله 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 الله. بكت تقول ستي والختيارية والناس، واليوم أنا أبو، كل الآباء بيعرفوا شو بقول. الولد فيه له ريحة خاصة. والله في له ريحة خاصة، في له ريحة خاصة بيميزها أبوه وأمه. طب أنا بقول لك، لو تغمض عينين الأب والأم وقف ابنهم بين 1000، طب شو رأيك أنهم بيعرفوه من بين 1000؟ هذه من الكرامات والأسرار الربانية بين الأب والأم وأولادهم، بدليل الحديث: فقبله وشمه، حديث البخاري. والله يا إخواننا، الله يعين ويصبر كل من فقد ولد، الله يصبره، يا نياله على الصبر. قال: ثم دخلنا عليه بعد ذلك أخرى مرة، دخلنا أخرى مرة، النبي صلى الله عليه وسلم قبلوا شموا وضعوا، طلعنا ثم دخلنا عليه بعد ذلك وإبراهيم يجود بنفسه. قال: هنا زاد الوضع مع ابن الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني باللحظات الأخيرة. شو صار؟ قال: فجعلت عينا رسول الله تذرفان. بكى. يقول لك الزلام بتعيطش؟ لا بتعيط الزلام، لا بتعيط. مين قال لك؟ اللي ما بعيط، اللي ما ببكي أصلا مش بشر. لا ببكي. بكى اللي هو أحسن مني ومن كل الدنيا، رسول الله، بصمت. فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان. فقال له عبد الرحمن ابن عوف، استغرب الصحابة: وأنت يا رسول الله؟ يعني يا رسول الله بتبكي؟ فقال: يا ابن عوف،
لم ينس أنه نبي، حتى لأنه الأم بتقتدي فيه بده يجاوب رغم ألمه. قال يا ابن عوف إنها رحمة. قال له هاي رحمة، أنا نبي بس أنا إنسان، أنا إنسان وعندي قلب، أنا أب، أنا نبي صح بس أنا أب. إنها رحمة. قال ثم أتبعها بأخرى، زاد البكاء. فقال صلى الله عليه وسلم العبارة اللي كثير من المشايخ بيستشهدوا فيها في بيوت الأجر والعزاء: إن العين لتدمع والقلب ليحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا، وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. إقرار من الرسول إنه فقد الولد مش بسيط. يقول لك يا زلمة اصبر اصمد، مالك لا يا زلمة، لا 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 دشروه خلوه عيط، بده يبكي. بكى الرسول صلى الله عليه وسلم وقال الكلمات: العين تدمع والقلب يحزن. هذا ابنه، هذه بنته، هذا ابنها، هذا ابنها، هذه بنتها. فليبكي، ابكي ابكي أيها الأب، ولا تتردد ولا تتحامل على مشاعرك. هذا أول ما أجبر خاطرك فيه، ابكي ابكي وريح، ريح قلبك الموجوع شوي. أيها الإخوة، هسه بدي أرفع معنوياتك. أيها الأب، أيتها الأم، أيها الصابرون بعد البكاء والفراق، الآن نشوف شو المنح، نشوف الجوائز. فيش إشي ببلاش عند الله، مستحيل مستحيل إنسان يصاب بهذا المصاب الله ما بجازيه، مستحيل. الله هو العدل. طيب يا شيخ شو الجزاء اللي بيفقد ابنه أو بنته؟ شو جزاهم عند الله سبحانه وتعالى؟ يلا يا شيخ مستعجلين، بدنا نسمع الأجر. تعال تخليك يا أب يا أم اطيروا فوق الريح معنوياتكم وقلوبكم، وتحتسبوا الأجر عند الله سبحانه وتعالى. سمعتوا في محل في الجنة اسمه بيت الحمد؟ هذا إلك يا أستاذ، هذا إلك إن شاء الله يا عمي أبو يوسف، هذا إلك إن شاء الله يا أخي يا جمال، يا أستاذ محمد عدنان، ويا كل الصابرين إن شاء الله. هذا إلكم إن شاء الله. سمعتوا ببيت الحمد؟ هذا بيت بس لناس معينين، ما حدش براح يبكى لهم. هذا البيت ومكتوب عليه يوم القيامة بيت الحمد. في ناس بس، طبعا مش بيت واحد القصد، هو نوع اسمه بيت الحمد، بس هن كثار، بيوت كثيرة، بس اسمهن كلياتهم بيت الحمد. بس ناس معينين إلهم هذا من بين كل الناس. أنمي هذول الله أعلم شو في اسمه. بتعرف شو يعني بيت الحمد؟ أنت تعرف لو بدي أفسر لك شو معنات الحمد؟ بيت الحمد ما شو ديبك هذا، وهذا في الجنة. إذا الجنة نفسها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، معناها شو بيت الحمد؟ ما بنعرف، بس بنعرف إنه اسمه بيت الحمد. ظل الإشي مفاجأة. ليه؟ عشان المفاجأة حلوة. الهدية اللي كمان ملفوفة ومش مبينة، ليش الناس بتلف الهدية؟ عشان عنصر المفاجأة الحلو. فيا أستاذنا الكريم ويا أهل من فقدتوا أولادكم، اسمع يا حبيبي شو في إلك. قال صلى الله عليه وسلم: إذا مات ولد العبد قال الله تعالى لملائكته: مات الولد، قبضتم ولد عبدي؟ الله أكبر. فيقولون: نعم. ملائكة الموت. فيقول: قبضتم، دقق معي في الحديث الصحيح، طلع بتصريح رباني. تعرف لما الله سبحانه وتعالى يصرح بهذا التصريح ايش بيقول؟ قبضتم ثمرة فؤاده. يا الله الوصف،
ثمرة فؤاده، طلع القلب يا منام بين يديه. تعرف أكثر إشي الأب والأم شو بتذكروا لما بكفنوا ابنهم؟ شو بتذكروا؟ لما انولد أخذوا بين يديه وفرح. أسأل الله أن يصبره. وفرح ووزع حلو والناس هنتهم. أكثر شيء الأب والأم بتذكروه لما ابنهم يتوفى لحظة ولادته، فرحتهم لما أجا. عشان هيك يا ابن ليش بقول لك دير بالك عمك وأبوك، والله العظيم، والله إنه إذا بصيبك خشط والله قلوبهم تنجرح. ما بيجازي الأب والأم إلا الله بس، ولا أحد بيقدر يجازيهم إلا الله، ولا حد، ولا الأولاد بيقدروش يردوا المعروف للأب ولا للأم، بيقدروش. يبقى الولد مريض وآخر حياته بيسألوا الناس أو بيسألوا الأم كيف الولد، وخلص يعني الدكاترة يبقوا يقولوا لهم شهر شهرين ثلاثة. إيش بقول الأبو؟ يا ريت هيك بيجاوبوا الآباء والأمهات، يا ريت العمر بتاخذ. والله العظيم أحد الآباء تعرف شو قال لي؟ قال لي يا شيخ يا ريت يقيموا مني أي قطعة بدهم إياه بس عيش. يا الله يا الله، الله يطول بعمر الآباء والأمهات ويرحم كل أم وأب توفاهم الله سبحانه وتعالى، ويرحم أولادنا ومن فقدنا منهم. قال قبضتم ثمرة فؤاد عبدي فيقولون نعم. فيقول ماذا قال عبدي؟ الله يقول للملائكة إيش قال؟ شوف ردة فعله. فيقولون حمدك واسترجع، يعني قال الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون. فيقول الله تعالى ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد، على صبره، لأني أخذت روحه الابن وروح الأبو، ثمرة فؤاده، أخذت ثمرة فؤاده أنا، وصبرت الأم، صبروا. ما بدي أجازيهم إلا بإشي خاص إلهم، خاص. عشان هيك لما نفوت الجنة إحنا وإياكم إن شاء الله ندخلها، إن شاء الله وإياكم، إن شاء الله ندخلها وإياكم وأهاليكم إن شاء الله يا إخوة، وذراريكم ومن يسمعنا الآن. اللهم أدخلني الجنة والحاضرين وأهليهم وذراريهم وأبائنا وأمهاتنا وكل من يسمع يا رب. سوف تجدون في الجنة العظمى، الجنة الكريمة، أرض الراحة الأبدية، أرض السعادة الكاملة، أرض لا نصب فيها ولا تعب، أرض لا هم ولا غم ولا نكد، أرض لا ألم لا موت. فيش موت في الجنة، هذا أعظم مصيب الموت. فيش في الجنة موت، خلاص. هناك بنلتقي مع الحبايب، هناك الكل بالتم، هناك كل العائلات، أهل الإيمان والصبر اللي صبروا على فقدان أولادهم. تطلع فوق وإذا بشيء مثل النجم بضوي، وإذا مكتوب بيت الحمد لفلان بن فلان، لعائلة فلان، ولهم كلهم هذا بيت الحمد. الله أعلم حجمه شو فيه. احنا بنعرف عن بيوت الجنة، في بيوت من الجنة ورد في الأثر انه بيت من الجنة، بيوت الجنة يا اخوانا فيش فيها بنى، فيش فيها لا فصمة فيها ولا وصل. شو يعني؟ فيش حجارة، لؤلؤ مجوفة. تخيل لؤلؤة مجوفة بيت، تلاقي جوات هذا البيت، يا الله يا الله، بتستاهل والله، بتستاهل الجنة. جوات هذا البيت تلاقي 70 غرفة، 100 غرفة، غرف مبنية، غرف. هذا شيء بسيط مما ورد، وحقيقة الأمر فوق الوصف.
لأنه ما لا عين رأت ولا خطر على قلب بشر ولا أذن سمعت. وأواسي أخيرا أيها الأحبة، كما واسى النبي صلى الله عليه وسلم جبر خاطر واحد من الصحابة يا إخوتنا الكرام الذي توفى الله سبحانه وتعالى ولده. أحد الصحابة الكرام أيها الإخوة كان يأتي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحديث الصحيح مع ولده، والنبي صلى الله عليه وسلم شاف الأب قديش بحب ابنه، كان يجي عند النبي صلى الله عليه وسلم كثير. كان النبي يوم سأله أتحبه؟ قالوا نعم يا رسول الله، أحبك الله كما أحبه. طلع الوصف، طلع قد بحب ابنه، بكل الرسول أحبك الله كما أحبه. يوم من الأيام النبي صلى الله عليه وسلم فقد الأب والولد. شوف ليش بقول لك جبر الخواطر. فسأل النبي صلى الله عليه وسلم أين فلان؟ ماذا فعل فلان؟ قالوا يا رسول الله فقد ولده ابنه توفى. كيف وسى النبي صلى الله عليه وسلم؟ فلما ذهب إلى أبيه قال له، طلع الكلمات، قال له طلع كيف؟ أيوة صحيح إنك أنت بدك توقف مع المصاب، بس برضو بدك تجبر خاطره، لا تزيد همه، اجبر خاطره، ارفع معنوياته، لأنه جرحه مش بسيط. ما يصير يقول الواحد أو النسوان يقول للأم يا وردي، ما فرحش بحياته، يا وردي يا وردي يا وردي. هاي كلمة يا وردي بدعة. منين جت يا وردي هذه؟ منين جت؟ يا وردي بعد بداية حياته، يا وردي، وكل ما يقول يا وردي شوف الأم بتصير يا وردي الأم بدموعها، والأب نفس الشيء، واسي كن محضر خير. هذا شعار المرحلة، كن محضر خير، نكون محاضر خير يا إخوة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صاحب القلب الرحيم، وإحنا شفنا شو بكى صلى الله عليه وسلم لما توفى ابنه. فقال صلى الله عليه وسلم لأبيه ألا تحب يا الله أن لا تأتي بابا من أبواب الجنة إلا وجدته عليه ينتظرك؟ قال له ده كلك الإشي، مش حابب أنت إنه يوم القيامة كل باب من الجنة تيجي عليه تلاقي ابنك عنده بستناك؟ شو رأيك؟ يا الله، من كثر ما إنه الإشي رفع معنوياته، والإشي مش تعرفش يعني، عارف شو النبي صلى الله عليه وسلم بيقول له شو رأيك؟ مش حابب إنه يوم القيامة تيجي كل ما بدك تيجي على باب الجنة تلاقي ابنك قدامك بستنانك بفتح لك الباب عشان تفوت أنت وياه. من كثر ما الإشي كان رفع معنويات وجبر لخواطر الصحابة اللي جالسين، وصلت معهم طلع لوين؟ من كثر ما تأثروا إيجابيا وارتفعت معنوياتهم. بين قوسين ديش أقول لك إنه كل واحد منهم يتمنى إنه ابنه يموت، لا، ما حدا بيتمنى ابنه يموت، ولكن اتمنى الدرجة العلي لهذا الرجل ولأمثاله. فواحد من الصحابة شو قال؟ فقال رجل يا رسول الله خاصة إله لحاله أم لكلنا؟ يعني هاي إله لحاله ولا كل واحد بيموت له ولد وبصبر بصير معاه هيك يوم القيامة ما بيجي على بابنا الجنة اللي بلا كيف؟ إيش النبي هسه بشرى إلنا كلياتنا يا أستاذنا الحبيب، يا أهل الفقد، يا أهل من فقدنا، اسمعوا. فقال صلى الله عليه وسلم بل لكلكم. يا الله، يا نيالك يا أب، يا نيالك يا ابن. بعرف من الناس فقدوا ولد، فقدوا 2، في ناس فقدوا 3، في ناس فقدوا 4، في ناس فقدوا أكثر. أعرف من الناس هناك أمهات خنساوات العصر، اللي هي جمع خنساء، اللي فقدت أولادها ال5 في معركة القادسية. هنيئا لهن، هنيئا لهم. وأختم أيها الإخوة الكرام بقصة حصلت مع أحد الصالحين إن شاء الله مسكوا الختام. يوم من الأيام ولده
الله رزقه ذكرا ولدا فمرض مرضا شديدا، بدأ يمشي بداية مشيه بالحياة، مرض شديد. وإحنا بنعرف لما الأم سألوها أنو أحب أولادك إليك، لما سألوا أم أنو بتحبي أكثر ولد، شو قالت لهم؟ شو الجواب قال؟ إيه كان؟ قالت الصغير حتى يكبر، هذا أحب أولادي إلي، والمريض حتى يشفى، والمسافر حتى يعود. شوفوا فن الرد، طالما أجمل هالكلام. قالت لهم أحب أولادي إلي الولاد الصغير تمنوا يكبر، أصغرهم، والمسافر تيرجع، والمريض تيشفى. يا الله الكلام. فمرض ولد صغير، مرض الموت، أمه وأبوه عنده على فراش الموت، ومات الولد، فبكى الأب بكاء والأم بكاء شديد. قال اللهم اجعله ذخرا لي، من السنة تقول اجعله ذخرا لي على الصراط يوم القيامة، سند إليه يوم القيامة على الصراط. لما إخواننا نمرق فوق جهنم في الصراط مضروب فوق النار، هذا اللي بيزلك فيه زلك في النار تحت، واللي بعبر عبر للجنة إن شاء الله. ولا حكينا عنه مرة ومرات يا إخوة. بده حدا يثبته، هنا مش بسيط، الطريق بدها تثبيت، اللي الله بثبتوش راح. أسأل الله أن يثبتنا كلنا إن شاء الله. تعالوا نعبر إن شاء الله يا إخوانا، نشتغل للعبور، هذا هو العبور، هذا هو العبور الحقيقي. فيا إخوة الله رزقهم بولد آخر في نفس جيل الولد الأول، مرض نفس المرض، الأب فوق راسه مات، الولد مات، هوتين بالراس، مش بسيطات، بقول هوتين بالراس بوجعين. الأب والأم حزنا حزنا شديدا، شاء القدر أن يرزقا بولد ثالث بنفس الجيل، بنفس التوقيت، بنفس المرض، مرض الولد مثل أخويه السابقين. الأب قال يا رب صبرني، عارف شو يعني يفقد 3 أولاد. إخواننا من كثر ما بكت الأم وبكى الأب نام عند راس ابنه على فراش الموت، أخذته إغفاء. وأنا أقول لكم أنا متأكد إنه الحبايب اللي ذكرت أسمائهم وكل الناس أنا متأكد على يقين إنه الله سبحانه وتعالى وراهم كرامات في المنام، الصابرين لهم كرامات. قال فنام، أخذته إغفاء من النوم عند رأس ولده، فرأى كأن القيامة قد قامت، كأنه الساعة قامت. قال وأتي بالناس على الصراط وأنا احتجت إلى من يسندني، كدت أهوى عن اليمين بدي أسقط، فإذا بولدي الأول اللي مات. قال لي يا أبي أنا سندك، دعا الله أنه يبكى سنده على الصراط، سر يا أبي لا تخف. قال فمشيت، سرت على الصراط، كدت أهوي عن شمالي فإذا بولدي الثاني. قال لي يا أبي نحن سندك، سر. قال عطشت عطشا شديدا، قلت يا ابني أريد شربة ماء. قال يا أبي إذا تركتك سقط. قال الثاني يا ولدي شرب. قال تركتك سقط. قال أريد أن أشرب، عطشت. قال يا أبي لو كان عندنا أخونا الثالث لأحضر لك الماء. قال فاستيقظت من هذا الحلم، من هذه الرؤيا، وإذا بولد الثالث قد فارق الحياة. فقلت اللهم اجعله ذخري على الصراط. أيها الإخوة أسأل الله أن يصبر كل أصحاب المصائب في مصابهم. اللهم آمين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين استغفروا الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على النبي المعتبر. عباد الله اعلموا أن الله صلى على نبيه قديما ولم يزل قائلا عليما تنبيها لكم وتعليما وتشريفا لقدر نبيه وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا ربنا العظيم لا تدع لنا في هذا اليوم الفضيل ذنبا إلا غفرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مكروبا إلا كربه فرجته. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين، وأهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واستغفروا يغفر لكم، وأنت مقيم الصلاة أقم الصلاة رحمنا الله وإياك.